ما بيا ما عليا، بغيت نخدم lave-vaisselle، بان ليا هاد CL مكتوبة في الطابلو، وكيتشعلوا عندك كلشي هاد البولات كلشي ديال اللي عندك كيبقاو شاعلين كما كتشوفوا. بلا ما تخلعي، بلا ما تدهشي الا وقع معاك هاد المشكل، راه المشكل هو في الملحة. الملحة خاصة lave-vaisselle. انا شنو درت؟ درت قلت لكم المشكل كاين في هاد البلاصة هذه ديال الملحة. الملحة خاصها درت واحد 3 د الكيسان، داك الحجم اللي وريتكم درتو، عاودت شعلتها لقيت نفس المشكل. مشيت هزيت عاوتاني زدت واحد كاس اخر وشديت قلت لكم شديت المعلقة قلبتها ودورت ديك الملحة وخلطتها مع الماء صافي، وطفيتها وعاودت شعلتها وخدمات معايا. يعني راه المشكل غير في الملحة.